السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو فغادي نديرو لي سيكريسيون. في الفيديو اللي قبل شفنا لاكتيفيتي نيرفو ميكانيك الى اناتومي بطبيعه الحال ديال المعده ليستوما. شفنا في قبل لي فيديو اللي قبل منه شفنا لا ديجيستيون على مستوى ديال الفم في هذا الفيديو. سي تري بيان، نتمنى تكونوا فهمتوا. المهم ندوزو نكملوا الكور ديالنا اللي هو الفيديو الثاني في الديجيستيون ديال ليستوما تتكون من 3 الخلايا مهمين. هادوك الخلايا تيفرزوا ليا شي حاجه. هاد الخلايا هادو خصكم تحفظوهم بحال سميتكم لانهم مهمين. كاين لي سيلول دو سيرفاس، لي سيلول باريتال، لي سيلول برينسيبال اي لي سيلول اندوكرين. سيلول دو سيرفاس تيفرزوا ليا الميكوس ودي زيون. ديك الميكوس تلعب ليا الدور ديال البروتيكسيون. عندي لي سيلول باريتال تيطلقوا ليا لاش سي ال. هذا راه مهم، هاد الانزيم هذا السائل أو ما يسمى حمض الكلوريدريك السيد كلوريدريك. كاين الفاكتور انترانسيك اللي تيحمي ليا لا فيتامين بي 2 انها تهضم في المعده، لان المعده تري اسيد دونك هو تيحميها من الهضم في المعده وتمشي حتى للانتستان باش تمشي بعد كذلك للفوق. سي تري بيان. كاين لي سيلول برينسيبال تيفرزوا لي البيبسينوجين تيديغرادي لي بروتيين، ولكن البيبسينوجين خصو يتحول للبيبسين لان البيبسينوجين سي اون فورم اناكتيف. سي تري بيان. واللي باس غاستريك تيغادي لي ليبيد باينه. وكاين لي سيلول اندوكرين هادو مهمين تيفرزوا لي 3 ديال لي سميتو ديال لي زونزيم. كاين الغاسترين، ليستامين، سوماتوستاتين. عندك لا غاسترين هي اللي مهمه فيهم بزاف كاع لان عندها علاقه بالبيبسينوجين وبلا السائل. دابا نشوفوهم دابا وكما تشوفوا معايا فهادو هما لي سيلول ديالي. سيلول باريتال تتسمى كذلك بوردونت تفرزوا ليها السائل المهم بزاف. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا. ندوزو كما قلت لي سيكريسيون غاستريك. نشوفوا لا السائل حيت هو اللي مهم. لا السائل كما كتشوفوا معايا فلي غول ديالو كتار مهمين. تلقاو انه تيحول لي البيبسينوجين للبيبسين كما قلت، تيديغرادي لي غلوسيد الجليكوز والفركتوز تيحولهم و يقتل ليا كذلك حتى ديال البكتيريا لان الماكله تيكونوا فيها ديال البكتيريا دونك هو تيقتلهم. هاد السائل هاد الحمض على المعده تري اسي دونك داك الاسيديتي ديالها ماشي جاتو كانت هكاك. المهم الدور ديالها فيها الحمايه والدور ديالها كذلك الهضم. المهم شكون تيحفز لي هاد السائل اللي تفرز؟ تيحفز لينا مع سيدي بليزيور فاكتور. كاين لو فاكتور نيرفو اللي هو باراسامباتيك باغ لاسيتيلكولين بطبيعه الحال. فاش نقول نيرفو تنقول باراسامباتيك، يعني باراسامباتيك تيحفزو بواحد لو نير. هذاك لو نير بوتيتر يكون لو نير فاغ، وداك لو نير فاغ تيطلق ليا لاسيتيلكولين. ديك لاسيتيلكولين تتحفز لي السيلول باغيتال اللي تيطلقوا لاش سي ال. هادي هي الطريقه كيفاش يحفزوه باغ فوا نيرفو او باغ فوا هرمونال. با دي هرمون كاين الغاسترين وكاين الانسولين. يعني الانسولين عارفين شكون تيفرزو ليا بنكرياس. الدور ديالو انه يزن نسبة السكر في الدم. المهم الهستامين فتيتفرز باغ لي سيلول او سي ال اونتيغوكروماتوفين ما تشالي لو نون باردون. المهم هما تيحفزوه انه يتفرز. ندوزو اهم حاجة تاني فهو هادشي اللي قلنا خصنا نشوفو في الشيما باش نزيدو نفهمو مزيان. دونك 3 سبستانس امبورطون تيحفزو ليا لا سيكريسيون ديال لا سي ال. كاين الستيلكولين، كاين الغاسترين اي ليستامين. تشوفوا معايا هنا باغ باراكرين شنو تعني ديك الكلمه؟ تعني ان واحد السيلول تطلق ليا شي حاجه وتطاجي على السيلول اللي حداها في نفس البلاصه، ماشي حتى تمشي للدام عاد سميتو عاد تجي سميتو. هادشي اللي نقصدو بالباراكرين. المهم الشيما ديالي ها هي. الشيما ديالي تقول لي بان لي سيلول اللي تيفرزو ليا الغاسترين و لي سيلول تيفرزو لي ستامين تيأجيو على السيلول باغيتال تفرز ليا السي ال. ساهله سي تري مي. كيما تشوفو معايا اش تتعني استامين و جي تتعني غاسترين، وهما حفزو ليا لي سيلول باغيتال تفرز السي ال. داكشي ساهل، ولكن شكون اللي حفزهم هما؟ شكون اللي حفزهم؟ دير علامة التعجب. شكون اللي حفزهم؟ اللي حفزهم نعم سيدي. عندنا هادو لي سيلول جي حفزهم ليا جي ار بي اللي تيعني غاسترين اورولايزين
بيبتيد. سي تري بيان. بطبيعة الحال لو نيغ فاغ اللي تلقو حفز ليا لي سيلول غاسترين باش يفرجو الغاسترين. وكاينين هادو لي سيلول سي ال تحفزو ليا بهاد لو نيغ هادي، تلقى هاد الأ جو سي با شناهي هاد الأ هادي، المهم تاهما تيتحفزو باغ ان نورو ترونسميتور. المهم سي تري بيان. نتمنى تكونو فهمتو هاد القضية هادي. ندوزو كما تشوفو معايا تاني. المهم باش دونك ميبقاش يتفرز لي داك لاس سي ال هكاك، خصني نحبسو. شكون تي انيبيه؟ تي انيبيه ليا لا سوماتوستاتين، اللي هي واحد لا تتسكريتا بواحد لونزيم تسكريتا بالسيلول دي، كاينه حتى هي في المعده هاد السوماتوستاتين، وبالضبط في لونطخ يعني في البلاصه الاخرى د المعده اللي قريبه للمصران، وتتانيبيه انديريكتومون. علاش؟ حيت تتانيبي هي الغاسترين. حيت الغاسترين تحفز ليا لا سيكريسيون ديال لاستيد يعني اش سي ال. دونك تتمنع هي تنقص من داك لاس سي ال بواحد لا فاصون انديريكت مخبيه، يعني تتنقص. شكون اللي تيحبوا يزعموا انه يخرج داك لاس سي ال غاسترين، دونك تمشي للغاسترين. سي تري بيان كما تشوفوا معايا هنايا في هاد لو شيما هادي او الرسم. المهم وكاينه البروستاغلاندين حتى هادي تتانيبي او تديميني تتنقص. هاد البروستاغلاندين سانتيتيزي دون ليستوما تاعي كذلك، تتاجي على لي سيلول باغيتال ديريكتومون، تمشي للسيلول باغيتال اللي كاينين في هاد البلاصه هادي هما. باردون سيلول باغيتال كانوا تتاجي عليهم ديريكتومون، ولكن السيلول هادوك سميتو هادي سوماتوستاتين تتاجي على هادو، على السيلول الجي، باش انهم ينقصوا لي مبقيش يحفزوا هادوك. سي تري بيان تكونوا فهمتوا هاد القضيه هادي، ساهله ماشي حاجه صعيبه. والدور ديال كذلك هاد البروستاغلاندين انها تقاد ليا ديك الميكوس اللي تحمل ليا المعده ديالي الجدار ديال المعده. امور ساهله واضحه باينه. دابا ندوزو لحوايج اخرى اللي هي لونزيم ديال البيبسين. المهم او البيبسينوجين، لا ريغولاسيون دو لا سيكريسيون دو بيبسينوجين. هذا مهم حتى هو حيت تيديغرادي لي بروتيين او نيفو ديال المعده، تيديغراديهم مزيان. المهم كما تشوفوا معايا ديال الكتبه كامله، انا ما تتهمنيش الكتبه، انت غتحفظها، خصك تفهم معايا الشيما، لان الشيما كاع ما بقيت تحتاج ديك الكتبه. المهم كما تشوفوا معايا في الشيما ديالي، فعندي مع سيدي باردون باش نفهمو مزيان خصنا اجسمون. كما تشوفوا معايا عندي هنا بيبسينوجين. كما تشوفوا معايا شكون اللي تيفرزو لي لي سيلول برينسيبال هادشي عارفين هما اللي تيفرزوه، ها هما تيفرزو لي البيبسينوجين. داك البيبسينوجين تيتحول لبيبسين كما كتشوفوا معايا هنا. بيبسين اش الدور ديال البيبسين؟ يديغرادي لي بروتيين كما تشوفوا معايا، هما ديغراداو سولمون اون اوليغوبيبتيد، ومن بعد هادو بيعطيونا ديزاسيدامين، بيديغراداو ديزاسيدامين. المهم سي تري بيان، وغيمشيو من بعد في الدم ويتمصوا بالكبده، لان الكبده هو ستوك في تستوك الماكله اللي تناكل والطاقه. سي تري بيان مزيان. ولكن شكون اللي حفز لي هاد لي سيلول برينسيبال انهم يفرزوا لي البيبسينوجين؟ بطبيعه الحال شكون يحفزهم؟ سهله، حفز لهم يا سيدي باردون، حفزهم لي لاسيتيلكولين. هاد لاسيتيلكولين اللي هو تما كما تشوفوا معايا. شكون منين شكون اللي فرزو لي لو نيغ فاغ. ها هو لو نيغ فاغ، هو واحد النيغ جاي منين؟ جاي من الدماغ، سيستيم نيرفو سونترال ودورسو فونترال مكتوبه هنايا. سي تري بيان تي اجي ليا على كما تشوفوا معايا، تي اجي ليا على لي سيلول اللي تطلق ليا البيبسينوجين برينسيبال هنا، و تي اجي ليا على لي سيلول تطلق ليا لاش سي ال كما تشوفوا معايا. دونك لاش سي ال او ديك الحموضه ديال اللي كاينه في المعده، ديك لاسيديتي هي اللي تحفز ليا ان هاد البيبسينوجين يتحول لاش سي ال. هادي زيدو عندكم كمعلومه. المهم بطبيعه الحال كاع لي سيلول اللي تتحفزوا بلاستيلكولين شوفوا معايا في الرسم. وعندك لا غاسترين، هاي كما تشوفوا معايا لا غاسترين، هما السيلول جي تفرز لي غاسترين، تمشي في الدم حتى هي كذلك، هي في الدم سيركيلاسيون سونغي، وتتاجي على لي سيلول تيفرزوا ليا اش لا سي ال، وتتاجي حتى على لي سيلول تيفرزوا ليا
البيبسينوجين. دوك هاد الكاستخين علاه قلت لكم مهمه بزاف. شكون اللي حفزها هي ان هاد الكاستخين السيلول ديال الكاستخين يطلقوا ليا الكاستخين، حفزهم واحد لو فاكتور باردون حفزهم واحد لو فاكتور سميتو جي ار بي كما تشوف معاه بالحمرا هو امر جي ار بي. دونك ساهل الامور ماشي شي حاجه صعيبه نتوما تكونوا فهمتوا. كما تشوفوا معايا ريزومي ديال كاع هادوك لي زونزيم وكل واحد الدور ديالهم هنايا معايا. كما تشوفوا معايا عندي لو بول اليمونتير يعني الماكله تاكل فمك، اشنو الدور ديالها في المعده؟ تدي لي لا موتيليتي غاستريك، يعني انت فاش تندغ شي ندغه وتتبلعها فراه هي اللي تتحفز فتدوز من دوك من الانبوب الهضمي. الانبوب الهضمي فيه الاعصاب بالدارجه كما نهضروا حنايا، فيه الاعصاب كما تيقولوا الناس العاديين. دوك الاعصاب حنا تنقول لهم في العلم لي نيغ، وهذوك لي نيغ عندهم اسماء، ودونك تيتحفزوا بهذيك لوبول اليمونتير، تيصيفطوا اشارات للدماغ واشارات للخلايا اللي قراب ليهم. دونك الدور ديال هادشي ان طرا ليك لا موتيليتي يعني لا موتريسيتي دي موفمون، يعني لا ديجيستيون ميكانيك ou la digestion chimique par la sécrétion des enzymes de dégradation. C'est très bien. Le chim تيكون في المعدة تديغرادي ما تولي ان ليكيد تصيفطو للمصران، لأنه كان في الأول في الفم هي بول أليمونتيغ يعني دغمة. سي تري بيان. لي تريغليسيريد الدور ديالهم أن لي باز لانغوال و لي باز غاستريك لي تيديغراديوهم، حيت سو سون دي ليبيد بيان سور تيديغراديوهم لاش دي تريغليسيريد دي مونوغليسيرول دي زاسيد غرا. البيبسينوجين تيديغرادي لي بروتيين اون اسيد اميني. لاسيد غاستريك تيديغرادي لي بيبتيد لي اسيد اميني، بحال قلنا لاميدون اميلاز. فهمت تسمع از عرفها راه اونزيم. المهم اميلاز ساليفير تيديغرادي لي لاميدون اون اوليغوساكاريد او لو اليزيوم فاتي يبللوا ليا داكشي باش تسهل الديجيستيون ديالو، وتيحميو ليا كذلك سميتو الفم ديالي اكسيتيرا ودا المعده ديالي من الاسيديتي اللي كبيره بزاف ديال المعده. المهم سي تري بيان نتمنى تكونوا فهمتوا. هذا هو لا ديجيستيون سور لي ستوما، فسهله ما صعيباش بزاف. نتمنى تكونوا فهمتوا. الفيديو قادم ان شاء الله نديرو فيه لانتيستان غريل. الى اللقاء.